من اسبوع قصيت شعري مره قصير زي ما انتم شايفين، لانه اطرافه كانت مره معدومه. صراحه انا انسانه مره احب الشعر الطويل، فلقيت لكم اكستنشنز. جالسه اسوي رحله بحث على ايش في اكستنشنز براند كويت يكون كويس وسعر يكون كويس ويوصل بسرعه. فوق ده كله انا انسانه احب الكليبسات، ما احب اللي يتلزق ولا يفضل اي شيء دائم، لانه خلاص احب اخر اليوم افكه. فطلع لي هذا البراند فقلت اجربه معاكم. فلقيت هذا البراند زن لوكسجري هير اكستنشنز. طلبت اللون رقم 2 اللي هو لون بني غامق، ولما كنت قاعد اشوف الاكستنشنز حقتهم اونلاين، الشيء اللي حمسني انه شوف كيف يجي نفس السمك من البدايه للنهايه. في اغلب البراندات تحسوا هنا جاي نحيف، هذا لا، كل نفس السمك. والشيء الثاني اللي عجبني، اباكم تشوفوا قد ايش نحيف يجي القطعه. حقارن لكم باكستنشن ثاني عندي اياه، شوفوا هذا قديش يجي سميك. فهذا لانه سميك مره يعور ومره يصدع في الراس. هذا كنت لما قاعد ادور على براند يكون كذا مره نحيف، عشان كذا قد ما تتحركي كذا ما يبان، يكون ناتشرال. وهي تيجي 9 قطع، طولها 20 انش. شوف كيف اللون مره جاي مع لون شعري بموت. لا هتشوفوا كيف مره سهل. وهذول الصغار حطهم قدام. بعد ما ركبته حسويه بالكيرلر عشان ادمجه مع باقي شعري. احلى شيء انه عندهم اوبشن تاخذي فرشه للاكستنشن، ترى مره مهم فرشه الاكستنشن، لانه مو اي مشط ينفع للاكستنشنز. يلا فاينل ريزلت. الله، it's giving very much 90s vibe. oops. صراحة مرة it feels so light، مرة حاسة كذا خفيف.